تمكن صياد برازيلي من البقاء على قيد الحياة بعد أن طفى في ثلاجة بالمحيط الأطلسي لمدة 11 يوماً دون أي وسيلة للنجاة. وكشف روموالدو رودريغيز البالغ من العمر 44 عاماً لقناته في ريكور البرازيلية قبل مغادرة سورينام أنه تم إنقاذه عند آخر نفس، مؤكداً أنه لو بقي يوماً إضافياً واحداً لكان مات داخل الثلاجة. كما أوضح أنه غادر في أواخر يوليو الماضي بقاربه الخشبي مدينة أويابوك البرازيلية في ولاية أمابا لقضاء رحلة صيد لمدة 3 أيام. وقال رودريغيز إن قاربه تشقق في الطريق وتسربت المياه إلى داخله، فلجأ الصياد خوفا من الغرق إلى ثلاجة كانت على متن القارب، واحتمى بداخلها مدة 11 يوما بلا طعام، وذلك نقلا عن العربية. وبقي الصياد هناك إلى أن عثر عليه مجموعة من الصيادين على بعد حوالي 400 كيلومتر، حوالي 250 ميلا من ساحل سورينام حيث غرق قاربه. كما تابع أنه عاش أيام صعبة جدا خصوصا بعدما أحاطت أسماك القرش الثلاجة، قائلا: ظننت أنني سأتعرض لهجوم. يشار إلى أن الرجل وجد مصابا بالجفاف، وقد فقد 5 كيلوغرامات من وزنه خلال الأيام التي قضاها وحيدا وسط المحيط الأطلسي، وذلك بحسب وسائل إعلام برازيلية محلية.